When you want to enter in the masjid, say Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Allahumma aftah li abwaba rahmatik. Allahumma aftah li abwaba rahmatik. When you want to leave the masjid, say Allahumma inni as'aluka min fadlik. اللهم إني أسألك من فضلك. اللهم إني أسألك من فضلك. مسجد میں داخل ہونے کی دعا. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي أبواب رحمتك. اللهم افتح لي ابواب رحمتك. مسجد سے باہر نکلنے کی دعا. اللهم انی اسألك من فضلك. اللهم انی اسألك من فضلك. اللهم انی اسألك من فضلك.